السلام. اجاني C850، مشكلته بال VGA. الزبون ما بده يغير VGA، بده تكلفة بسيطة. so بدنا شلنا ال VGA، بدنا نحولها على ال VGA ال Intel. هلا بنحولها بنورجيكم كيف النتيجة.